يعني فقير جدا، كان يحب لبنية 8 سنوات، وحالته المادية جدا تعبانة، ما قدر يخطبها. تعرف له على ابن سوء، على شخص انه هو هذا الشخص غني غني. فطبيعة احنا الفقراء دائما قلوبهم مفتوحة للناس. وهذا الشيء متعارف علينا حتى بالناصرية، الفقير دائما يفتح قلبه لغير شخص. ففتح قلبه لهذا الشخص الغني اللي اجى، قال له: انا احب البنيه وهذه وهاي البنيه، ودلاه بالبيت مال بيتهم وهذه. فراح هذا الغني خطب من؟ خطب حبيبة الفقير. الفقير. فدرى باكر يتزوجون، فكتب رسالة. رسالة شو تقول؟ ايش بيها؟ يقول له: هاي اخر ليله يلا ما اخذ ضوائي. شلون هاي اخر ليله يلا ما اخذ ضوائي، شلون اقنعك يا انخذت لعابتي؟ باكر يزفونك عليها، شبلاك ولك هاي عيوني بنت ولايتي. الله لا. شلون قلبك طاوعك مديت ايديك؟ انت تعرف هي لي ومالتي، انا دليتك على الباب، ابتليت تروح تاخذها وتصير مرايتي. الله. انا صح الفقر طش روحه بضواي، بس وحقه بجيبي من تعبايتي. هي كانت تعرف بحال فقير، لبست بثوب وكلت من حالتي. لا. هي كانت تعرف بحال فقير، لبست بثوب وكلت من حالتي. عشقت بروح لما انت لفيت وشفت روحك تنسحل من هامتي. عشقت بروحي لما انت لفيت شفت روحي وشفت روحك تنسحل من هامتي. لملمت خلق ردت افهم عليك، لقيت بيدك سيف مثل مرايتي. بس ردت استوعب الموقف عجيب، شوف الشيطانك على مصلايتي. الله. انفتح بابي باب بوجه تابوتي ليش؟ الله الله سجاد. انفتح بابي بوجه تابوتي ليش؟ وشيعوا تابوتي من صحارتي. كنت احلم زفت بشارع نكون، مو جنازه انشاد كانت غايتي. نزلت بروح صورها ونفسي مات من تعديت وصعدت لبايتي. لبستني الليل، بس يا ليل اشوف وحشة قبور وسوق جارتي. من نجيتك ظهري كان بنص قفاك، وقلت لك الخوة وعدتها حكايتي. انا انطيتك نفس ما يشم زفير، وبروحي بدو انت تعرف ثايتي. بس وحقك راح تلقاني بهواك، بطيفك اقعد راح تعرف.